سيبني في حالي باخد الصوره وهتكلك لك على راسك. ايوه عايش انت بالحقيقه اللي بالك. استنى بس اوعى طيب اشوفها والله ده وربنا ده. الراجل اللي قلت له انا بهينه مفيش الكلام ده اخويا وحبيبي وانا بتاسف له هو زعلان مني هو يا جدعان مش اي حاجه. والراجل ده انسان جاري مفيش الحوارات والهري دي كلها.